صباح الخير الحاج. لك لاباس، يطول لي في عمرك وربي يعطيك صحتك وربي يبارك لك وربي يرزقك الحلال الطيب ديما ان شاء الله. واش تخدم الحاج؟ تحمل في ال marché. هذا هو اللي يقولوا عليه الحلال يطلع. ربي يهنيك. تحب وين نحب نديك بابا نوصلك وين اجا؟ صيفي مشينا غدينا هروحات نحطوها في la malle. خدمونا وشراونا. وين marché؟ تحت ما تحقنيش نعاونك. يا ربي يعينك يا بابا، طول لي في عمرك وسامحني. عندك الولاد الحاج؟ عندك الولاد؟ يا ربي يبارك لك ان شاء الله. شوفوا يا رجاله، شوفوا يا رجاله اللي قرا وتخرج بغبون ويخدم في زواني، بوه ضعيف الحال وبوه هاني ومعدي. والجوع وبرا طريق الموت صاي فيه مشينا، غدينا بالذل والدولة الحضرة دي سيرة، خدمونا وشراونا.